نعم يا حبيبتي. ودينا عند ماما. ربنا يخليك ودينا عند ماما. انت تايهه يا حبيبتي؟ ده انا هوديك عند ماما وعند بابا. انا هوديك عند بابا الكبير. تعالي يا حبيبتي. صباح الفل يا سيدي المعلمين. صباح الزفت. ايه اللي جابك دلوقتي يا ابني؟ مش قايلك تتصل بيا قبل ما تيجي؟ انا بقالي ساعه يا سيدي المعلمين برن عليك. يالا مش عايز حد يشوفنا مع بعض يا. ليه يا معلم؟ هو انا جربه؟ اخلص، عايز ايه؟ جايب لك مصلحه تنفع جميع الاغراض. ودي ايه دي؟ خاطفها ولا لاقيها ولا ايه حكايتها بالظبط؟ دي يا عيني كده بتدور على امها، ومحدش هيدلها على امها الا انت. ده يا حبيبتي اللي هيوديك الماما. تعالي يا حبيبتي، انا هوديك الماما. طب يا سيدي المعلمين مفيش مصلحه كده ولا حاجه؟ يا ابني ما تبقاش جشع، بالليل عدي عليا. طب اي حاجه كده يا معلم. انت جشع قوي. امسك، بعدي عليا بالليل. من يد من ادم. اتكل على الله، اعتمد. تعالى يا حبيبتي، انا اوديك الماما. حبيبتي هطلعك فوق واروح اجيب لك ماما. حضرتك ما شفتش بنت ضايعه عندها 5 سنين؟ روحي يا ست كده على الصبح. هي ناقصه ده هتطير لنا النفسين المنظورين دول ولا ايه؟ ايه المصلحه المعكره دي؟ يا ناقصه. بابا عايز ايه يا حبيبي؟ انا جعان. ساعة يا ابني والفلوس هتيجي وهجيب لك الأكل. اعتمد على الله. روح يا ابني، أنا هجيب الفلوس وأجيب لك الأكل. ايه يا زفت؟ عايز ايه؟ عايز البيت يا معلم. بنت مين يا؟ البيت اللي لسه جايبها لك. بنت نايمه يا ده، انا اتصلت بالناس يا جايين في الطريق. أنا عايز البيت أوديها لأهلها يا معلم. هو لعب عيال ولا ايه؟ مفيش بنات يا ابني، اتكل على الله. ده آخرك يا معلم؟ ده اخ. استنى، رايح فين؟ اوعى. مش هسيبك. اوعى بقول لك. منعولة أم اللقمة اللي تيجي بالدم. وادي القرف بتاعك أهو. ماما هناك ايه؟ روحي لها. ماما. بنتي حبيبتي، كنت فين يا حبيبتي؟ كل ده بدور عليكي. عني مين يا حبيبتي؟ ربنا انا الاقيك. يا رب يا رب ما تحرم ابدا امي من ضناها. يا رب يا رب، حقك عليا يا حبيبتي، مش هعرف.